السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في مطبخ داليا. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض من ألذ وأروع الفطاير اللي تقدري تعمليها في فصل الشتاء. بجد يا جماعة طعمها كده مش هيختلف عليه اتنين. هتنسيكي بقى الكيك وأي معجنات عملتيها قبل كده، ومن جمال طعمها بجد هي فطيرة السينابون بحشو رهيب وصوص كده من الآخر. شايفين شكلها عامل ازاي؟ لما تجربيها بجد هتعمليها على طول، والولاد كمان هيطلبوها منك كل يوم. قد ايه سهله وبسيطه، ومش هتاخد منك كمان ولا وقت ولا مجهود ولا اي حاجه، بس في الاخر النتيجه بتاعتها بجد تحفه يا جماعه. وقبل ما ندخل على الطريقه، يا ريت تعملي لي لايك واشتراك في القناه. ويلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف معانا ايه. اول حاجه معايا هنا كوبايه لبن دافي، هحط له كده معلقه من الخميره. عندي كمان معلقتين كبار من السكر. هخلط بقى اللبن والخميرة والسكر كويس مع بعض لحد ما السكر كده يدوب والخميرة كمان تبدأ تشتغل معانا. بعد كده معايا هنا بيضة بدرجة حرارة المطبخ، هنزل عليها بظرف كده من الفانيليا او باتنين، يعني على حسب المتاح عندك. طبعا بقى الفانيليا بتديها طعم وريحة حلوة جدا جدا. عندي كمان معلقة من الخل، وهخلط بقى البيضة والفانيليا والخل كويس لحد ما البيضة كده تختلط مع باقي المكونات بتاعتنا. بعد كده عندي هنا نص كوباية من السمنة. خلاص، نزلت كده وسبت بس معلقة او اتنين كده في الكوباية علشان هستخدمهم في الاخر الم بيهم العجينة. خلاص، نص كوباية سمنة او زبدة براحتك خالص. وبعد كده معايا بقى هنا نص كيلو من الدقيق، 4 كوبايات دقيق. وهحط كمان كده رشة من الملح. وهبدأ بقى يا جماعة أخلط بقى المكونات بتاعتي كلها. شايفين هي سهلة وبسيطة، وكده المكونات بتاعتي خلاص كده خلصت معايا. هخلط بقى الدقيق مع المكونات بتاعتي كلها بالشكل ده لحد بقى ما الدقيق يختلط عندي كويس ويتلم كده بالشكل ده كده اهو. وطبعا في الوقت ده لو لقيت العجينة بتاعتك لسه محتاجة سوائل، ممكن تضيفي لها كده معلقة او اتنين من المية حسب نوع الدقيق بتاعك. خلاص، بعد كده بقى هنزل بمعلقتين ميه، علشان طبعا لقيتها لسه محتاجه معلقتين ميه. وزي ما بقولك معلقه معلقه كده، علشان طبعا العجينه ما تسحش معاكي وتحط لها دقيق تاني. كده خلاص انا لقيتها معلش بقى محتاجه ميه تاني، هضيف لها بقى معلقتين السمنه اللي كنا شايلينهم كده على جنب. وهبدا بقى الم بيهم العجينه بتاعتنا بالشكل ده كده لحد بقى ما تكون عندك عجينه طريه، مش بتلزق بقى في ايديك ولا بتلزق في الطبق. وعلشان طبعا بقى تعرفي تعجنيها كويس، انزلي بيها على الرخامة وافضلي بقى عجني فيها شوية حلوين كده، يعني حوالي كده 7 8 دقايق لحد ما تكون بقى عندك عجينة طرية زي اللي هنشوفها مع بعض دلوقتي. خلاص، نزلت طبعا عجنتها بقى على الرخامة. وبعد كده بقى يا جماعة دهنت الطبق بتاعي دهنة زيت، وهحط بقى فيه العجينة بتاعتنا. شايفين طرية كده ولا بتلزق بقى في ايديا ولا بتلزق في الرخامة. خلاص، دهنت الطبق بتاعي دهنة زيت وحطيت في العجينة وهغطيها واسيبها بقى تخمر، يعني لمدة بقى طبعا الجو برد، هنسيبها بقى تخمر لمدة ساعة معانا. خلاص، على بال بقى ما تخمر هنجهز الصوص بقى. لذ الصوص ممكن تعمليه بجد للسينابون. معايا نص كوباية سكر بودرة، نص كوباية لبن بودرة، عندي كمان نص كوباية كريم شانتيه، وهحط كمان مكعبين كده من الزبدة، وهحط كمان نص كوباية مية سخنة. خلاص، او ميه مغليه براحتك خالص. هضرب بقى المكونات بتاعتي دي كلها في الخلاط على بال بقى ما السكر واللبن وكله بقى يتضرب مع بعضه. وبعد كده هنزل بقى في بوله كده. شايفين ده كده يا جماعه ألذ صوص سينابون ممكن تعمليه من غير كمان جبنه. بيكون القوام بتاعه بالشكل ده كده. احطه بقى في التلاجة. طبعا بقى ما بنسيبه شويه بيتقل معانا كمان. على بال بقى ما نجهز الحشوه بتاعه السينابون بتاعتنا. معايا هنا حوالي كوبايه كده من السكر، هضيف لها معلقه كبيره من الكاكاو الخام، وهضيف كمان معلقه صغيره كده من القرفه. طبعا لو مش حابه قرفه ممكن تستغني عنها وتضيفي بس سكر وكاكاو مع بعض وتقلبيهم بالشكل ده.
خلاص، وكده خلصنا كمان الحشوة. ونروح بقى نشوف العجينة بتاعتنا بعد ما اختمرت وتضاعف حجمها بالشكل ده كده اهو يا جماعة. خلاص هخرج بقى منها الهوا كده، وابدأ بقى افردها بقى على الرخامة. بس هرش بقى شوية دقيق حلوين كده علشان طبعا ما تلزقش معانا في الرخامة واحنا جايين نشيلها، ما تبقاش لازقة معاكي. رش بقى شوية دقيق حلوين كده بالشكل ده كده اهو. وهنزل بقى العجينة بتاعتنا، والعجينة بقى بتاعتنا طرية جدا يا جماعة. شايفين؟ حتى لو فردتها بايديكي كده بتتلاقيها تفرد معاكي بكل سهولة، ولا هترجع تلم معاكي بقى ولا اي حاجة خالص. هجيب بقى النشابة بتاعتي وافردها بقى على شكل مستطيل. حطيت عليها كده شوية دقيق وهبدأ بقى افردها كلها بالشكل ده. شايفين؟ هتتفرد بقى معاكي بكل سهولة بالشكل ده كده. وافرديها بقى على قد ما تقدري على شكل كده مستطيل. خلاص هفردها بقى ونشوفها مع بعض بالشكل ده كده. جهزت الصينية بتاعتي ودهنتها دهنة زبدة كويسة كده بالشكل ده. وجبت كمان حشوة السكر والقرفة والكاكاو، حطيت عليهم بقى تلت كوباية من السمنة. وهقلب بقى السمنة مع السكر والكاكاو بالشكل ده كده اهو يا جماعة، واخلطهم كويس علشان بقى ابدأ احشي بيهم الفطيرة بتاعتنا. خلاص اخلطيهم بقى كويس كويس بالشكل ده كده، وانزلي بيهم بقى على الفطيرة اهو. وابدأي بقى وزعيها بقى على الفطيرة كلها، بقى هتتوزع معاكي بالشكل ده كده. لو حابة الاول تدهني الفطيرة بتاعتك بالسمنة او بالزبدة وبعد كده ترشي عليها السكر، مفيش اي مشكلة، يعني براحتك خالص. وبجد يا جماعة وعلى ضمانتي دي من ألذ المعجنات اللي ممكن تعمليها في فصل الشتاء. قد ايه بقى حلوة جدا وطعمها حلو جدا، وهتديكي كده طاقة غريبة يعني بجد جربيها تعجبك جدا. فردت بقى الحشوة كلها بقى بنفس الطريقة بالشكل ده كده اهي. بعد كده عندي شوية كده من الشوكولاتة، شوكولاتة شيبس كده او اي شوكولاتة انت مقطعاها تكون صغيرة زي الشوكولاتة شيبس كده. هبدأ احطها كده على وش الفطيرة بتاعتنا بالشكل ده. وبعد كده هبدأ بقى اقطعها لشرايح، شرايح يعني قد صبعين اتنين كده بالظبط. خلاص قد صبعين اتنين كده، وهتعملي بقى تقطعيها لشرايح بالشكل ده كده. هتقطعي بقى الفطيرة كلها. انا قطعتها بقى بالمسطره بتسهل عليا بالشكل ده كده. حابه تقطعيها بالسكينه برضو براحتك خالص. والشرايح كلها كده تكون قد بعض. قيسي كده صابعين وتقومي مقطعه لحد ما تخلصي الفطيره بتاعتك كلها بنفس الطريقه. هي خطواتها كتير لكن في الاخر بتاخدي نتيجه حلوه جدا جدا. ببدا بقى اخد كده كل شريحه كده والفها رول، زي بقى ما تكوني هتعملي السينابون بالشكل ده كده اهو يا جماعه. لفيها بقى كلها كده داير ما يدور اهو لحد ما تخلصي اول واحدة بالشكل ده كده. بتاخديها بقى بتحطيها على تاني واحدة اهو، وتبدأي برضو تلفيهم الاتنين كده فوق بعض اهو بالشكل ده، يعني الشكل موضح نفسه. وهتاخدي برضو كل واحدة وتحطيها على التانية بنفس الطريقة. خلاص هاخد برضو دي بالشكل ده كده واحطها برضو على واحدة كمان، واقوم برضو لفاهم بنفس الطريقة. طبعا علشان برضو ما يبقاش بقى كتير على ايديكي، تبدأي بقى تحطها في الصينية وتاخدي كل شريحة كده وتلفيها داير ما يدور زي ما هوريكي دلوقتي اهو بالشكل ده كده اهو يا جماعة. بيكون شكلها بالشكل ده كده. هجيب بقى الصينية بتاعتي واحطها كده في النص اهو، وهاخد بقى كل شريحة من اللي احنا عاملينها دي والفيها حوالين نفسها اهو. بصي باخد كده كل قطعة وبلفها كده داير ما يدور لحد بقى ما بتخلصي الكمية بتاعتك كلها كده بنفس الطريقة. هي سهلة، ما هي صعبة ولا اي حاجة.
هتلاقيها تتلف معاكي بكل سهولة. واخر كل واحدة بتلزقيها في الواحدة اللي قبلها بالشكل ده كده اهو. اهو يا جماعة شايفين، باخد كده كل واحدة وبلفها في نهاية القفلة بتاعت كل واحدة انا عملتها قبل كده، ولفيها داير ما يدور. هي سهلة وبسيطة، وبجد في الاخر بتاخدي نتيجة حلوة جدا جدا. وطبعا بقى انا هخلص الكمية بتاعتي كلها علشان طبعا ما اطولش عليكي. ويا ريت لو وصلت لحد هنا ونسيتي تعملي لي لايك، يا ريت تعملي لي لايك وترفعي، علشان هو اللي بيرفع الفيديو ويخليه يتشاف معانا. هخلص بقى كل الفطاير بتاعتي بنفس الطريقة ونشوفها مع بعض. شايفين خلصتها بقى بالشكل ده كده يا جماعة، ودي كانت اخر واحدة معايا، هوريها لكم برضو اهو. بتلف فيها داير ما يدور كده بالشكل ده. وبعد كده بقى هغطيها واسيبها بقى تخمر للمرة التانية. بسيبها حوالي نص ساعة. شايفين حجمها في الصينية عامل ازاي؟ هتشوفيها بقى دلوقتي لما تخمر هيكون حجمها بقى عامل ازاي. خلاص هغطيها نص ساعة. وبعد النص ساعة كانت اختمرت معايا بالشكل ده كده يا جماعة. وفي الوقت ده بكون مشغلة الفرن على اعلى درجة حرارة، وبشغل من فوق ومن تحت مع بعض. دخلت الفرن قعدت حوالي 25 دقيقة. شايفين طرية وهشة وحلوة جدا جدا ازاي. بعد كده بحط بقى عليها صوص السينابون اللي احنا عملناه. وطبعا بعد ما طلع من التلاجة القوام بتاعه تقل بالشكل ده كده. فضي بقى كله بقى بالشكل ده ووزعيه على الفطيرة كلها. قد ايه بقى الحشوة دي حلوة جدا يا جماعة. صوص السينابون ده جربيه بنفس الطريقة ونفس المقادير، وكمان من غير ما تضيفي جبنة ولا اي حاجة. خلاص هوزع بقى كله على الفطيرة بالشكل ده. وبعد كده كان عندي بقى هنا صوص شوكولاتة. هبدأ كده، حطيته كده، عندك مكعبين شوكولاتة حط عليهم معلقتين من اللبن ويسيحيهم كده، وهيطلع معاكي صوص شوكولاتة حلو جدا. وكمان كان عندي شوية من صوص الكراميل برضو حطيتهم بالشكل ده كده. وطبعا برضو ده انا اللي عاملاه في البيت. بتحطي بقى وتوزعي كده فوق صوص الشوكولاتة بالشكل ده كده. وبجد بقى هتاكلي احلى فطيرة سينابون ممكن تعمليها. هي خطواتها كتير شوية لكن نتيجتها في الاخر حلوة جدا جدا. خلاص وكده شكلها النهائي ايه بقى يا جماعة. بعد ما حطينا لها بقى الصوص بتاعها كده بالشكل ده كده، تبدأي بقى تقطعي منها قطع. هتلاقي بقى وانت بتقطعي بقى القطع مثلثات مثلا كده، بتاخدي بقى بالشوكة كل قطعة بتطلع كده، يعني ايه مش لازقة بقى في التانية زي ما بتكوني لفاها رول كده كل واحدة لوحدها. الطريقة دي حلوة جدا جدا. شايفين طبقات بقى كتير، وكل ما بتقطعي بتطلعي منها طبقة بطبقة كده، بتكون حلوة جدا جدا. خلاص ولو الوصفة بقى عجبتكم يا ريت تعملي لي لايك واشتراك في القناة. اشوفكم على خير يا رب الفيديو اللي جاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.